قالت الحمامة للعنكبوت: مدي حبالك وانسجيها، وري الحبيب ولا تريها، لعين مكر وعين غدر، فنور الحبيب تلألأ فيها. بنيت عشي بباب الغار، وضعت البيض بانتظار الصغار، ها قد جاءت جحافل الكفار، وعميت عيون الغي عن الغار، فباءوا بخزي في وضح النهار. بوركت فالله سواك، وللحكمة هداك. قالت العنكبوت: وأنت يا أخي رمز السلام، جاء به خير الأنام، ليعلو الحق وتسحق الأصنام.